فمصطلح الزكاة لأنه من أهم وأخطر المصطلحات في الدين، الشيطان حرص على تشويهه والتلاعب فيه وإبعاد الناس عنه إبعادا سيذهلكم وإحنا ماشيين في الحلقات النهاردة لما تعرفوها. وهتعرف أصلا إن إحنا يعني حتى هقولك إيه، إحنا جايين الأرض عشان نتزكى وبنعبد عشان نتزكى، والرسل جايين لنا والكتب السماوية جاية عشان تتزكى، فلو لم تتزكى نهار أبوك انت رتتات. خلاص بقى مش عايز أخبط. ركز معايا في الجملة الخطيرة دي. كل الكلام اللي هو حقوقك، وأنا بقولها دايما كتير، أن إله الكون لم يأمرنا نهائيا بأن نسعى لحقوقنا. وركزوا معايا وفكروا فيها كويس قوي وتأملوا اللي حواليكم، هتلاقوا كل حد بيسعى لحقوقه هم في الغالب من المعذبين في الأرض، وفي ناس بتفني عمرها كله جريا وراء حقوقها وفي الآخر الدنيا معاها بتبوظ. عشان كده هتكلم النهاردة عن أهم جزء احنا جايين الأرض ومهم نكون نسعى ليه، وهو السعي من أجل تزكية النفس. إن أنا أتزكى، ده أهم سعي أنا جاي الأرض عشانه. وكل الكتب السماوية جاية وكل الرسل أرسلهم الله سبحانه وتعالى لكي نتزكى. فإذا لم تتزكى وحد أخدك وقعد يلعب معاك في حاجات كتير ما أنزل الله بها من سلطان، يعني هتكون بتضيع وقت وبتمر بك الحياة وانت مش منتبه، وتكون من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون، هو بيحسب أنهم يحسنون صنعا. واحد عنده معاناة وآلام كتير، يعني دايما بيكون مخنوق، حزين، متعذب، خايف، متوتر، قلقان، فدايما في المشاعر السيئة. رقم 2، دايما ميسر للعسرى، يعني الصعوبات بتجيله بسهولة، الدنيا بتلخبط بسهولة، يعني ممكن يقعد يعافر ويجاهد ويبذل جهد عنيف عشان يوصل للإيجابي، وأسهل حاجة عنده السلبي. أسهل حاجة النهاردة خارج مثلا يتفسح ولا عايز يقضي وقت حلو، عمال يخطط ربنا يستر اليوم ما يبصش، الحياة ما تبصش، وفي ثانية ممكن موقف صغير يقلب اليوم جحيم يقلب اليوم عذاب. فده بسميه الميسر للعسرة. دي من علامات ان انت من الذين ضل سعيهم، السعي بتاعك غلط، في اتجاه غلط، لسه حتى ما عملتش اول درجات التزكية. رقم 4، دايما عنده رزق اقل مما يريد، يعني انت عاوز حاجات، تريد تشتري حاجات، دايما الرزق بتاعك اقل من اللي انت عايزه، بغض النظر انت ايه، لان كل واحد بحسب وعيه اللي عاوزه بيزيد. وبالتالي انت من علامات انك ماسك التراك غلط ان انت نفترض ان انت في الوعي المادي قليل شويه، فانا عايز موبايل معيش فلوسه، عايز حتى يبقى عندي بيت ملك ما عندكش فلوسه، عايز يبقى عندي مثلا سياره توصلني ما عنديش فلوسه. لو كبرت شويه يبقى انا عايز اعمل تطوير للشركه بتاعتي واخليها ضخمه وعندي فروع كتير ما عندكش فلوسها. عايز ان انا اجيب منتجات كتير عشان لما اجيب منتج اكتر وكميه اكبر هجيبها بسعر اقل فاوفر الاسعار، ما عندكش فلوسها، مزنوق دايما. حد بيفكر اعلى واعلى ان انا دلوقتي عاوز اعمل نفع اكبر وعاوز اجيب مثلا يا سيدي طياره ما عنديش فلوسها. المهم ان المحصله ان انت اللي انت عايزه دايما الدخل بتاعك اقل منه. فدي من علامات ان انت تضل السعي وعمال يعني بتعاني في الحياة. وخلي بالك العلامة دي، او خليني اقولها بدقة تانية، يزداد اشارات انك تضل اكتر ان انت بتكون مزنوق ماديا. خلي بالك انا قلت ايه؟ قلت من علامات انك ضل سعيك في الحياة الدنيا ان انت اللي انت عايزه معاك فلوس اقل منه. طب تخيل بقى لو الفلوس قلت لدرجة انك بقيت مديون، محصلة حياتك ديون، معناه انك في ضلال رهيب جدا جدا جدا، ودي كارثة، والموضوع ده اقل من درجة الفقر حتى. من ضمن علامات تانية ودي مهمة قوي ان انت مش عارف انت عايش ليه. فانت حياتك كلها الصرف المادي بتاعك صرف على الاشياء المادية، بتصرف على الجسد، بتصرف على الملابس، بتصرف على السكن، بتصرف على التنقلات والمواصلات، بتصرف على الاتصالات اكتر ما بتصرف على التزكية.
اكتر ما بتصرف على الحاجات المهمة اللي في حياتك. وبالتالي دي من علامات انك ماشي في تراك غلط، ومن علامات جذب الفقر للاسف الشديد، ومحدش واخد باله منها. ومحدش اصلا، يعني حتى انا عندي كورس في الموضوع ده اسمه قوانين الاستحقاق، ان من علامات استحقاق الفقر او ضيق الرزق انك تكون مصاريفك معظمها كله في الاتجاه الخارجي او الاتجاه الظاهري او الاتجاه المادي. وده ناس كتير بيتصدموا في الدورة ان ايه ده، انا عمري اصلا ما حسبت انا بصرف فلوسي في انهي اتجاه اكتر. انت كانسان معاك النفس، ومطالب دايما انك تكون بتعمل لها ابديت وابجريد، بتطور بتزكي. حلو كده، ده معنى التزكية. فكل ما النفس تزكت، خد المفاجأة بقى، انا بس كاتب الايات عشان ما تهربش مني، جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. ايه يعني؟ كأنك يا رب بتقول ان عشان اخش الجنة وادوقها ده جزاء اللي بيتزكى، وانك اللي انت منزله لنا ده من كتب ده جزاء التزكية. ايوه، فانت اصلا جاي تتزكى. وخد الجملة اللي هقولها الخطيرة دي، حلقة في ودنك، انت جاي الارض تتزكى، والتزكية مصلحتك. فيا هتتزكى بإرادتك وبمزاجك، يا الله سيزكيك بحاجات تانية. الآخر أو من الآخر هتتزكى يعني تتزكى.